أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ومن فضل لا إله إلا الله أنها تعصم الدماء والأموال. يبقى الإنسان مهدد حتى يقول لا إله إلا الله. أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، حتى يقولوا لا إله إلا الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم. وكذلك حديث البطاقة، يؤتى يوم القيامة برجل له أمثال سجلات الذنوب أمثال جبال تهامة، وليس له من الحسنات إلا قليل، في كفة حسناته قليل، وسيئاته أمثال الجبال من السجلات، كلها سيئات، منكرات وذنوب وسيئات. فيقول الله له: عبدي أظلمتك ملائكتي؟ يقول: لا. عبدي أهذا كل عملك الصالح؟ يقول: إي نعم ربي، هذا كل عملي الصالح. عبدي أهذه الذنوب كلها عملتها؟ أي ربي كلها أنا عملتها. فيقول الله له: عبدي أتذكر أن لك عملا آخر لم تجده؟ يقول: لا. فيقول الله له: اليوم أوفيك أمانتك التي أشهدتني عليها واستودعتها عندي. قال: فيرفع العبد رأسه فينظر فإذا ببطاقة صغيرة نازلة من جهة العرش، تنزل شيئا فشيئا حتى تسقط في كفة الحسنات. قبل أن تصل يقول العبد بيده: ما تغني هذه البطاقة الصغيرة عن هذه الجبال؟ فإذا سقطت في كفة حسناته رجحت كفة الحسنات وطارت السيئات، فينظر العبد فيها فإذا فيها لا إله إلا الله. هي القول الثقيل الذي قاله الله لمحمد صلى الله عليه وسلم: إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. ثقيل في كفة الحسنات. إذا كانت سبحان الله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، فما بالك بلا إله إلا الله. أيضا حديث نوح، قال نوح: يا رب علمني دعاء أدعوك به. فقال الله له: يا نوح قل لا إله إلا الله. قال: يا رب إن عبادك كلهم يقولون لا إله إلا الله. قال: يا نوح وعزتي وجلالي لو أن السماوات السبع ومن فيهن غيري والأراضين السبع كانوا في كفة ولا إله إلا الله في كفة لرجحت بهن لا إله إلا الله.